مرحبا بكم، نهار كبير هذا. صراحة عمي ما عرفتش شنو نقول في هادشي ديال المعقول، ولكن الوليد من الاخر غندخلوا معاك direct في الموضوع. وانت تخرج ليا سي الحاج، راك عارف انا ولدي علاش جاي اليوم هنايا؟ معلوم عارف. قولوا لي بعدا، شفتوها ولا مازال؟ الله يودي عمي، لا انا غير شفتها، راه عندها شي بوسه. عمي الحاج، من الاخر انا شاري وانا بايع، وحيت جيتيني ولد الناس غادي نقول لك كاع العيوب اللي فيها. لا لا عمي، انا قابل عليها كيف ما هي، قابل عليها بالعيوب ديالها. بصراحة ولدي خاصها شوية النقا وشوية النظافه. ماشي مشكل عمي الحاج، الدوش راه موجود. من ناحية الدوش راه ما خدامش، 20 درهم ديال الحمام بالكساله ديالها وسال المشكل. قول لي بعدا، واش غادي تاخذها انت ولا تكريها الليله؟ انت كيفاش الليلة عمي الحاج؟ واش في راسك بلي هاد المنطقة اللي فيها حنايا شبعانه افارقه وتيقلبوا على بحالها بالريق الناشف؟ واش عرفتي الا كريتيها ليهم الليلة شحال ديال الفلوس غادي تضرب؟ معلم، انا راه حشمت على وجه ولدي، اما راه والله عشان نعيط لك على البوليس. البوليس كل نهار عندنا هنايا في العمارة وعمرهم ما دواو معانا ولا قالوا لنا شي حاجه. الوليد، يلا نمشيو بحالنا، لا نصدق دير شي جريمة في شي واحد. دابا انا بغيت نفهم غير مالكم على هاد الزربه؟ الا ما عجباتكمش هي نشوف لكم على الصغيره. تا واش من نيتك؟ ونزيدك عندها ال client ديالها، وما حشمتيش راجل بعقلك بحال هكا يدير هاد الحالة في بناتو؟ وتاش من بناتي الله يهديك، انا كندوي لك على داري وداري الصغيرة اللي كاينه الفوق اللي باغي نبيعهم.